عما يتساءلون عن كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وأنزلنا من المعصرات لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت وسيرت الجبال فكانت سرابا جهنم كانت مرصادا جهنم كانت مرصادا للطاغين لابثين فيها لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء صدق الله العظيم.